ما أقدر أوصف لك صراحة. حسيت إني اليوم أثبتت وجودي. كان عندي حاجز خوف من صوت الضرب والرصاص، بس حسيت إني صح فيني رعشة شوي، بس حسيت إني كسرت حاجز الخوف. اليوم احنا جايين نعطي تدريب هون برفاق المراكز المدنية. احنا كمان عندنا عالية وجايين مفتخرين انه الشعب كمان انه طالب منا هالمهمة هاي لحتى نعلمهم على التدريب السلاح مشان يدافعوا عن الوطن ويدافعوا عن الاهالي. جينا هون اليوم على حقل التدريب مشان نتعلم على السلاح. انا عن نفسي بقول ان المرأة كمان من حقها ان تتعلم على السلاح، ووضعنا اللي نحن هذا فيه وضع حرب، يعني ما في فرق بين مرأة او رجل، كلياتنا لازم نكون نعرف السلاح، نعرف نفكه ونعرف شلون قاتل، ونعرف شلون ندافع عن حقنا وناخذ حقنا.